سلام البنات، كنتمنى تكونوا بألف خير ان شاء الله. اليوم مع فيديو جديده اللي غادي نقصد فيها لي فيتور مامون او بيان لي مامون. غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال النصائح، بزاف ديال الحويجات اللي غادي يعجبوكم. ما تزابيوش. دونك البنات، في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على بزاف ديال لي برودوي اللي جربتهم بيرسونيلمون وعجبوني. دايوغ انا في الاول خدمت واحد لا ميثود اللي هي جربت شاك غام انصامبل كامله. شفت وجي سيليكسيوني منها لي برودوي اللي مزيونين اللي جاوني مع لي بيبي ديالي، هما اللي غنبارطاجيهم معكم دابا. الوغ بديت بلا مارك بيوديرما، كملت بلا مارك ميستيلا، انكور دودي، جيلبير، كلوران، افنت. جربت بزاف ديال لي غام وجي سيليكسيوني منهم لي كود كور، لي كود كور بور موا اللي جاولي مع لي بيبي ديالي. دونك هما لي برودوي اللي غادي نبارطاجيهم معكم tout de suite. الوغ بالنسبه لاول حاجه غادي نبدا لكم هي لو شامبوان دو اون ان pour les bébés. Alors, c'est un shampoing pour les cheveux ou pour le corps. Donc, c'est deux en un. Vraiment, un produit زويون بزاف. Un produit pour les cheveux ديال les bébés. ما كتحسيش بالشعر ديالهم منين كتغسليه ناشف، منين كينشف لهم شعرهم ما كتلقايش الشعير ناشف. اللحم ديالهم ما كتلقايش لابو ديالهم ناشفه. Ça mérite ça nécessite une hydratation, puis crème ou la lait ou la quoi que ce soit. Donc c'est un produit coup de cœur pour moi, pour mes bébés Inès et Nisrine. Voilà, je vous conseille, c'est le shampoing Air et Body 2 en 1 ديال Bioderma. Donc غادي نقربوا لكم. Voilà. خلاص هو غادي تلقاوه بارتو، غادي تلقاوه في لي بارون، غادي تلقاوه اوركسترا. انا بعدا شنقول لكم غادي تشوفوني في لي فيديو ديالي كان انسيستي بزاف على اوركسترا باسكو كتهنيني كترتحني. منين كنمشي ليها الا كنت غنمشي نشري شي حاجه وناسيه حويجات اخرين ملي كنمشي كيبانوا لي، دونك ما كتعذبنيش. و رابور كاليتي بري كاين حاضر ناظر. دونك داكشي باش انا الاغلبيه ديال لي برودوي كنتقداهم من اوركسترا. سينون ما كانش عندي الوقت باسكو انا في مكناس ما كايناش اوركسترا. دونك اقرب اوركسترا ليا هي ديال برج فاس اللي في برج فاس. دونك مي عندهم لا بوتيك صغيره. اوركسترا اللي كبيره كاينه في الرباط، كاينه في طنجه كاينه اون فوا كتخرج من لوتوروت كتفوت مرجان شويه كتلقى اوركسترا ديالهم اللي كبيره. كتلقى بلان دارتيكل بالنسبه لي فيتور مامون، بالنسبه لي مامون اللي مازالين كيوجدوا. دونك بشويه عليكم انا بور موا كنحاول نبارطاجي معكم البليسات والحويجات اللي غيعاونوكم باسكو انا دزت من واحد الفتره في الاول قبل ما نولد. كنخرج كنتلف. علاش؟ لانني خصني نمشي لهاد البلاصه باش ناخذ هادي ونمشي للبلاصه الاخرى باش ناخذ هادي. دونك ملي كنخرج كنبدا نقول دابا باش غنسبق وشنو غنبدا وشنو غادي نهادي. الوغ منين جي ديسيدي انني نمشي لاوركسترا سي بون. مشيت تهنيت حتى من الدوران باسكو لا بريباراسيون كتبداي تبريباري في داك لو 6e لو 7e موا كتبداي تبريباري لاكوشمون ديالك ولو بيبي. دونك كتكوني ديجا بديتي تقلي بديتي هذا. دونك الدوران ما كتقديش الدوري بزاف. دونك اوركسترا سي ان كو دو كور ما غاديش تندموا عليه وما غاديش تندموا عليه اكثر الا تابونيتو معهم ودرتو لا كارت كلوب. راه سي 300 درهم 300 درهم العام. فريمون ما غاديش تندموا عليها. لا كوتي ديال لي زارتيكل ديال لي بيبي حويجات تو سكو فو فولي. الوغ ندوزو لو دوزيام ارتيكل. دونك هذا سالينا معاه.
Voilà, نقربوا لكم شويه. Voilà, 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 voilà. Je pense que c'est clair. Oui. Alors, Mustela, هذا c'est deux en un. حتى هو air et body. حتى هو شوف لي مارك كلهم مزيانين، غير انا كما قلت لكم شاك بيبي وشنو كيجي معاه وشنو كيوالمو لشعرو وشنو كيوالمو لو كور ديالو. انا بور موا شاك برودوي كان سيليكسيوني دو غام لي كيوالمو ليا لي بيبي ديالي. دونك الا ما لقيتش بيوديرما غادي ناخذ ميستيلا، مي اللي في الصداره بيوديرما. فوالا. Donc, c'est cheveux et corps. Mustela. Le coup de cœur d'Yali, d'abord, c'est le Liniderm d'Yel Gilbert. Alors, le Liniderm, c'est un soin d'échange. فيه أحجام مختلفة، غتلقاو فيه الحجم الكبير اللي فيه 1 litre. Voilà. وغتلقاو الحجم المتوسط اللي فيه 480 millilitres. فوالا 480 مليلتر متوسط. وغتلقاو القرعه الصغيره ديالو، صوف كو القرعه الصغيره ما فيهاش هاد بوس كتحل عادي بالغطايه وكتكب. دونك هاد لو بوس راه سي فريمون فاسيل في لابليكاسيون مع لو بيبي، سورتو ملي كيبداو لي بيبي يتحركوا بزاف كيبوجيو بزاف، لو شونجمون ديال لاكوش كتولي ان بو ديفيسيل. دونك راه غطايه راه غير غطايه كتعاونك، واليوم ما عاد تشد القرعه وتحلها وتهذا مهم. مي كوميم واخا قرعه صغر من هادي بالنسبه لافيكاسيتي ديالها فين كتكون ملي كتكون خارج في الصاك، كتكون عندك عامرها بيبغون هادي. دونك هنا فين كتبان لافيكاسيتي ديالو ما كياخذش ليسباس بزاف. فوالا. Le soin d'échange, bien Liniderm de la marque Gilbert, je souligne de la marque Gilbert. Donc, le Liniderm هذا c'est un soin d'échange, ok. C'est à base de huile d'olive vierge. 99% des ingrédients fils sont naturels. D'accord. L'efficacité dialo, bien l'utilité dialo, il renforce la barrière cutanée de l'enfant et il prévient les érythèmes fessiers. D'accord. Donc, vraiment, c'est un coup de cœur pour moi. اللي غادي تشكروني عليه بزاف، وخليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير بالنسبه لي فيتور، بالنسبه لي مامون اللي دابا راهم دي مامون، يخليو لي دي كومونتير لتحت باش لي فيتور مامون في لي كومونتير يلقاو اراء الناس اللي ديجا مامون اللي ديجا ولدات وجرباتو ومزيان انها تجرب. قبل ما ندوزو لان اوتر برودوي غادي نوريكم لا ميثود دابليكاسيون ديال هاد لو برودوي هذا. D'accord. Alors, le crème d'échange, il nécessite des compresses, mais il y a 5 centimes, il y a 8 centimes et plus. Sinon, 8 centimes, c'est largement suffisant. D'accord. Parce que 5 centimes qui sont carrés, chose qui ne تمسحي le bébé à l'aise, ما كتكفيكش. Surtout la candère. Donc, ما كتكفيكش. Donc, je vous conseille les compresses de coton 8 centimes. كما قلت لكم le Liniderm c'est à base de huile d'olive vierge. دائما قبل ما نستعملوه كناخذوه شي شويه كوم سا باش ملي كنبغيو نديرو لو جيل ديالنا ما كيخرجلناش غير لو huile d'olive من الفوق. داكوغ. فوالا. دونك هذا لو Liniderm ديالنا. دونك لو بيبي ديالنا في لو سياج ديالو ou bien les fesses كنهيدراتيو ليه كنمسحو ليه on n'hydrate pas mais تخلطات ليا دو زيدي بغيت نقول لكم اللي هي نمسحو. داكوغ. اي ليدي الثانيه اللي بغيت نقول لكم هي ان هاد لو Liniderm هذا il hydrate le siège ديال لو بيبي، كيخليه فريمون كيخلي له لابو فريمون رطبه ايدغاتي، ما ناشفاش، ما كتخليهش يطيب. داكشي علاش كنقول لكم سي مون كود كور بالنسبه لو سوان ديشانج لو Liniderm Gilbert.
Voilà. Alors, هنا سالينا مع الليدر جيلبير اللي ساليناه غادي نحيدو علينا. انا سي مون كود كور، داكشي علاش حاطه منه بزاف وعندي منه بزاف ابار هاد القراءات هادو فريمون جون اي اسي منه باسكو سي مون كود كور، وكان ما عمرو تقطع وكنخاف منه يتقطع. فوالا وي tu peux prendre. الوغ بالنسبه لي لانجات كيما قلت لكم كاين هاد باديو ديال لابوغاتوار جيلبير اللي مجرباتهم، وكما كتشوفوا ملي وريتكم لا ميثود ديوتيليزاسيون ديال لو لينيديرم ou bien le soin d'échange. vous voyez ما كتلقاوش داك الخمله ديال لي لانجات ديال القطن باسكو سي دي كومبريس ستيريليزي. الوغ كما قلت لكم كنركز على دي كومبريس يكونوا ستيريليزي et sans pesticides. alors suivant produit suivant. بالنسبه للحويجه الثانيه اللي غادي نهضر لكم عليها هما لي لانجيت ديال لا مارك كلوران. الوغ هاد لاكام هادي فريمون حتى هي مزيونه بزاف، فيها حتى هي الشامبوان ديالها، فيها كريم ديشانج ديالها، فيها سوان ديالها، فيها كلشي. انا كما قلت لكم كل لاكام جي سيليكسيوني منها لو كود كور ديالي. الوغ بالنسبه لا مارك جيلبير، بالنسبه لا مارك كلوران جو ماكسكوز، بالنسبه لا مارك كلوران لي لانجيت ديالها سون امبيكابل. انا بيرسونيلمون جو بارل على بنياتي انا. الوغ بيرسونيلمون ما كنستعملش لي لانجيت بزاف، لي لانجيت مخلياهم لي بان. مهم يكونوا عندي منين نكون خارجه كيفكو. فوالا في الوقيته ديال لو بان كما قلت لكم. كلوران كيعجبني عندهم اوسي لو لي دي بيبي. الوغ بعدا قبل كما قلت لكم هادو حتى الاخر ديال الفيديو وغادي نقرب لكم باش ديروا دي سكرين شوت. الوغ بالنسبه لو لي حتى هو ديال لا مارك كلوران. الوغ هادي قرعه فيها 500 مليلتر داكوغ. الوغ فريمون ليدغاتاسيون زوينه، الريحه بارفان امبيكابل. كتحسي منين كديريه لو بيبي ديالك في لو فيزاج ديالو اولا في لو كور ديالو. فريمون هيدراتاسيون زوينه بالنسبه لي بيبي، بالنسبه لي مامون اللي عندكم لي بيبي لابو ديالهم سيش داكوغ. هذا مزيون باسكو كاينين دي بيبي اللي كيتزادوا لابو ديالهم ضروري ما تيدغاتيها لهم. دونك لو لي ديال كلوران سي فريمون امبيكابل، جو فو كونساي بيه. الوغ سينون انا بيرسونيلمون لو سياج ديال لي بيبي ما كنستعمل لهم شي حاجه فيها لو بارفان بارفومي داكوغ. دونك بالنسبه لهاد لو لي هذا تقدروا سي بور مان كور اي سياج. انا كنخليه لوجه ديال لي بيبي لو كور ديالهم لو كور كومبلي الا لو سياج. لو سياج كنستعمل لو لينيديرم ديال جيلبير باسكو سي سان بارفان سان بارابين، des ingrédients naturels. Huile, c'est à base de huile d'olive et 99% ديال les ingrédients ديالو sont naturels. ما كاينش لو بارفان كتشمي غير huile d'olive وماشي داك الويل d'olive اللي حاره، نو خفيفه داكوغ. دونك بالنسبه لو لي دو كلوران سي ان لي اللي كما قلت لكم مان كور اي سياج. انا غادي نخليكم سكرين ديالو في الاخر تسكرينيوه سي vous êtes intéressé. انا علاش ما كنديروش لو سياج باسكو لا بو دو مي بيبي سنسيبل. دونك في لو سياج اي حاجه بارفومي كتخليهم يطيبوا ليا يطيبوا شويه كتخلي لهم دي روجور. فوالا sinon pour le corps et pour le visage c'est vraiment chlorine hydratation parfum هائله ما تندموش عليها جربوه. Produit suivant. Alors le produit suivant c'est de la gamme Dodi. Voilà. Alors un an c'est 3 en 1. C'est
visage, siège et corps. هذا c'est un lot nettoyant. بحال كلوران. D'accord? ما غاديش نقول لكم بحال لي دارم جيلبير. علاش؟ لان لو لي دارم جيلبير c'est un crème d'échange seulement. ماشي pour le corps, ماشي pour le visage. C'est pour crème d'échange. بالنسبه لكلوران ودودي هذا c'est un lait اللي تقدر ديروا لو كور لو فيزاج اي لو سياج. بالنسبه لدودي aussi la même chose, siège, visage et corps. alors علاش كنستعمل دو برودوي اللي كيتشابهوا في لوتيليتي ديالهم؟ دونك كلوران لا تيكستور ديالو كريمو، دودي لا تيكستور ديالو مويو. دونك هذا مزيت وهذا ما مزيتش، تكونوا فهمتوني. دونك هذا كنبغيه ملي كنبغي نمسح، كنكون خارجه ولا في الدار ولا جو سي با كوا، كنبغي نمسح لبنتي وجهها دي فوا كيكون ناشف كندير ليها هذا. باغ اكزومبل في الليل كنمسح ليها بكلوران قبل ما تنعس لو فيزاج ديالها، وفي النهار كنمسح ليها بدودي. علاش؟ باسكو سي مويو. مور ما كنغسل ليها وجهها بيان سور بالماء وكلشي، كنبدل ليها حويجاتها اي تو، كنمسح ليها لو فيزاج ديالها اي ميم لو كور الا دوشات كنمسح ليها لو كور. ديما كندير لا بلوبار دو طون كنستعمل كلوران الوجيه الصباح ملي كتفيق كتغسل وجهها كتبدل حويجاتها لاكوش اي تو داك لا روتين ديال شاك ماتان. داكوغ كنمسح لها وجهها بلو دودي، باسكو كيما قلت لكم حتى الا خرجات ما كتشدش فيها الشمس. راكم عارفين ملي كتكون ان برودوي من حنا الكبار الا درنا ان برودوي ا باز دو ويل وخرجنا به للشمس في وجهنا راه كتشد فينا الشمس اوتوماتيكمون. لي بيبي لا ميم شوز، اي عاد لي بيبي سي بير كو نو، لابو ديالهم كتكون مازال ركيطبه مازال. دونك في الليل كنيدغاتي لبنتي وجهها بلو لي كلوران باش تيدغاتا في الليل، وفي الصباح من بعد ما كندير ليها لا روتين ديالها اي تو كنمسح ليها وجهها. مور ما كتغسل وجهها بيان سور اي تو كنوصلوا للمرحله ديال مشطو الشعير، نديروا البارفان ديالنا، كنمسح لها الوجه ديالها بلو دودي. علاش؟ باسكو ما فيهش الزيت، ما مزيتش ميه فوالا. دونك باش حتى الا خرجت ليا الشمس ما كتشدش فيها الشميشه في وجهها. D'accord? Donc vous faites attention les filles ou les femmes ou les futures mamans, vous faites attention s'il vous plaît à les petits trucs. Alors le produit suivant c'est le talc Gilbert. Voilà, donc talc ou la borbo كل شنو كيقولوا. alors هذا لو talc هذا ما كنستعملوش لبنتي الكبيره اللي عندها دابا عامين، ما كنستعملوش لإيناس، كنستعملو لنسرين. alors pour les bébés نطرقوا لان اوتر بوين. alors pour les bébés اللي من كيتزادوا à partir de la naissance ديالهم حتى كيديروا عام كنستعملوا لهم تالك. علاش؟ باسكو لي بيبي علاش ما كنستعملوش لبنتي نسرين ايناس اللي هي الكبيره اللي عندها 2 ans؟ هنا غادي تعرفوا علاش. alors بالنسبه لبنتي ايناس بيان سور نقدر نستعملوا ليها، مي ليتيليتي ديال هاد لو تالك ولا لو بوربو هي ان لي بيبي في الاول ديالهم ما كيكونوش كيتحركوا، كيكونوش كيبوجيو بزاف، سورتو من هاد البلايص ديال تحت اليدين، بين الفخيضات ديالهم، ظهرهم، كرشهم، دونك ما كيكونوش كيتحركوا. دونك الشوز اللي كتخليهم يطيبوا تحت يديهم. دي فوا راه كاينين دي كا الله يستر اللي كتلقى لو بيبي داك الجليده ديال تحت اليدين كتلقى الله يستر بكثرة ما سوا ما بدلاتلوش بزاف، سوا غفلات عليه، سوا كتضرب 3 جور. سورتو يا ما تصهد لي مامون لي فيتور مامون، سورتو يا ما تصهد الصيف اللي غادي تولد بالصيف نوبليي با. الوغ هنا غادي نقول لكم علاش قصدت لا مارك جيلبير. لا مارك جيلبير كيما قلت لكم ابوغاتوار، لو تالك ديالها سون بارفان سون بارابين،
الحبيبات ديالو رقيقي فريمون رائع. وي فوالا عرفتي فريمون شفت في لي طالك حتى شفت وما شفتش بحالو. فوايي ما كيخليش داك البيوضه وديك لاكوش، ديك البيوضه وديك لاكوش مقبصه على لو بيبي في لو كور ديالو. سي ان طالك اللي كديروه بحال ما دايرش الطالك، راه داير الدور ديالو اي او ميم طون ملي كتجي تعرين لو بيبي ديالك كتلقايه فريمون رطيب اي او ميم طون ما كتلقايش ديك لاكوش عليه هكاك بحال بزاف ديال لي طالك. دونك طالك جيلبير كنصحكم به. لو برودوي سويفون او بيان c'est pas un produit. L'article suivant هو la boîte ديال Avent. Alors هاد la boîte ديال Avent، alors des produits اللي les prix ديالهم sont stables غادي نقولهم، ومنين كيديروا برومو بشحال كيوليو، يعني quoi que ce soit في la période de promo او لا sans promo لو بري ديالهم كيبقى في البرومو ها شحال كيديروا له، بلا برومو ها شحال كيديروا له. فوالا بور كون سوا كلير. الوغ هادي سي اون بواط ديال Avent. فوالا الوغ هاد لا بواط هادي غادي ترجعوا الفيديو ديالي، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. اللي كنت مشيت لاوركسترا جي اشتي كلكو ارتيكل بور ايناس، ديك الساعات جيتي انكور انسانت بنسرين. الوغ جي بري كلكو ارتيكل وقلت لكم وريتكم كلكو برودوي اللي قلت لكم فوالا غادي ينفعوكم اي تو. و جي شيرشي على هاد لا بواط مي لقيتها اون ريبتور عندهم. داكوغ قلت لكم حتى نمشي للدار ونوريها لكم. كنت كنقول غادي نمشي ونوريها لكم اي تو، مي طونك جي ديسيدي انني نوريكم لي كود كور ديالي في شاك برودوي، جو مي سوي دي خليه حتى نوريها لكم في هاد لا فيديو هادي. دونك غادي نخلي لكم في صندوق الوصف الفيديو اللي كنت في اوركسترا ديال الرباط وريتكم كلكو ارتيكل. منين نهضر لكم على هاد لا بواط راه هي هادي ديال Avent. الوغ ملي كتمشيو تتغطاو داك لا تروس بيبي كتلقاو الترمومتر، كتلقاو موشاني، كتلقاو مشيطه، كتلقاو هادي. دونك كتلقاو هادي ب90 درهم، هادي 50 درهم، هادي 60 درهم، مقيس الضفار جو سي با كوا. دونك دو بريفيرونس تاخدي توت اون بواط مجموعه صافرتي كتجيك ساهله في الصفر في الدار، ما كتكلفلكش كل حاجه في قنص. دونك كتبقى كتحتاجي هاد لي تروك هادو كتجي لا بواط ديريكتومون. الوغ هاد لا بواط هادي ديال لا مارك Avent داكوغ. نورمالمون بري نورمال ديالها في لي باغا وفي اوركسترا 500 درهم 500 درهم، وفي البرومو في لي باغا ملي كيكونوا دايرين لها برومو غتلقاوها ب 300 درهم 300 درهم. بالنسبه للاوركسترا ما عمرني ما صادفتها اون بروموسيون، ميم منين ضروري ما كيديروا لهم دي برومو، مي ما نقدرش نقول دي بري اللي انا ما نقدرش نقول لكم ها بشحال كيديروا لها في بروموسيون عندهم. مي في لي باغا ملي كتكون بروموسيون 300 درهم 350 كاع لا سينون في الايام العاديه سون برومو غتلقاوها ب 500 درهم، وفي اوركسترا الا ما لقيتوهاش برومو غتلقاوها 500 درهم 500 درهم. فوالا هنا غادي نهضر لكم على دي تروك اللي علاش انا هادي حتى هي كود كور عندي وعلاش عجبتني بزاف. هنا غادي نشرح لكم. الوغ بالنسبه لهاد لا بواط هادي غادي تلقاو فيها جوج ديال مقيسات ديال الضفار. غتلقاو هاد المقيس ديال الضفار بحال تقول عندنا حنا، وغتلقاو هاد المقيس ديال الضفار. غادي تلقاو جوج مشيطات ثانيه داتها لي ايناس كتلعب بها. غتلقاو هاد المشيطه هادي اللي دايره بحال هكا، وكتكون مشيطه حداها اللي انا غادي نجيبها من عندها نوريها لكم.
كتلقاو اوسي ترمومتر اللي ما كيخسر، ماشي جوتابل، ما حتى شي حاجه. ترمومتر اللي كيبقى معكم بوغ توجور، ماشي جوتابل. هنا كتلقاو مشالي، هنا كتلقاو واحد اللعيبه، واحد التويشيه، واحد الحاجه زوينه اللي انتريسونت بزاف. راه كنت هضرت لكم فيها في الفيديو اللي غادي نخليه لكم، اللي قلت لكم غنخليه لكم في صندوق الوصف. هادي فريمون سي انتريسونت. اي اوسي كتلقاو مبردات ديال الطفال. فوالا كتلقاو شي 3 ولا 4 المبردات ديال الطفال. الوغ نبداو بهاد فوالا تنكحزو عندنا كذا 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 كذا. فوالا سينو ديرو هكا. فوالا الوغ هنا هادي موشاني ديال لي بيبي. الوغ بالنسبه للموشاني كاينه هادي ديال بيلفيتال، هادي حتى هي خديتها من الباغا ماشي من الاوركسترا، مي كاينه حتى في اوركسترا. داكوغ هادي داك لو تويو اللي كيكون اللي فوالا اللي كديريه فوالا هادي كديريها في لو ني دو بيبي، وهادي كتسفيها بفمك. الوغ هادي علاش انا هادي كنت قلت لكم في الفيديو الاخرى بلي ما كتعجبنيش بزاف على حساب لي ماما. علاش قلت لكم على حساب لي ماما؟ الوغ على حساب لي ماما باسكو كاين لا ماما اللي كتجر بالجهد. لي بيبي في لي بروميي موا راه بشويه راه النويف هنا بحال الودينات، بحال الطبله ديال الودن، كيكونوا عندهم واحد العريقات هنا، ما كنجروش بالجهد، كنجرو غير بشويه. دونك هادي داكشي علاش ما كنصحش بها. الا كانت لا ماما ما غاديش تعرف تجر غير بشويه، بشويه من الاحسن نو، باسكو غادي تولي في كارثه. هاد لابواط فيها هاد الموشاني اللي كتعادل هادي ديال بيلفيتال، وكاينه ماشي غير في بيلفيتال، كاينه في بزاف ديال لي مارك، غير بيلفيتال باش عجباتني حيت زاج، ماشي بلاستيك اللي ماشي داك البلاستيك اللي مهم، زاج وصحيحه وما فيهاش كثرت هاد تيو طويل بوحدو. هادي سي براتيك حتى هي، سي براتيك جينيرالمون سي براتيك. غادي نعطي عليها 7/10 6/10. بالنسبه لهادي، هادي ما تخافوش منها، هادي ما كتجرش لا ماما هي بفمها. هادي كتكون عندها واحد لو بوشون كتحل، كديريها لو بيبي فنيفو وكتحصري. داك الحصره اللي كتحصري صافي تما داكشي اللي في النيف كيتابسوربا هنا. ملي كتسالي هاد النويف وهاد النويف كتحليها كومسا وكتمشي تغسليها من الداخل. سي ايبر فاسيل، كتغسليها بالماء سخون وابخي الماء بارد عاود الماء سخون عاود الماء بارد بوغ لا ستيريليزاسيون. فوالا وكنردوها كومسا سي بلو براتيك. ما تخافيش على لو بيبي ديالك باسكو هنا لا بويسونس ديال الجران حاكمه عليك. واخا تحصري عليها بزاف د المرات في واحد، واخا تحصري عليها بالزربه ما تخافيش، عندها اون بويسونس لي ستابل. باغ كونطخ هذا لا بويسونس باش غادي تجر لا مامون هنا بوين دانتيروغاسيون. الوغ لو برودوي، l'article انا سقات فيها برودوي، l'article اللي مون كود كور هنا هو هاد الجليده ديال السيليكون اللي غادي نبارطاجيها معكم تو سويت. فوالا الوغ في داك الفيديو كنت هضرت لكم على واحد الجليده. الوغ في الفيديو اللي غنخليه لكم في صندوق الوصف كنت في اوركسترا وهضرت لكم على هاد الجليده هادي.
قلت لكم بلي كاين دي بيبي اللي اللسان ديالهم كتكون فيه واحد لاكوش بيضاء. الوغ هذيك لاكوش بيضاء بالنسبه لي مامون اللي ما يردوش البال كطرى لهم اون انفيكسيون. علاش؟ هذيك الجليده كتكون لهم ماشي بشي حاجه، كيكونوا فطريات ديال الحليب. كاين لي بيبي اللي ما كتربى لهمش هذيك لاكوش البيضاء، وكاينين دي بيبي اللي كتربى لهم. انا فرانشمون ايناس نسرين لي دو ما كانش عندهم، ميم سي ما كانش عندهم كنت كنقي لهم اللسان ديالهم بهاد السيليكون هادي. سي فاسيل في لابليكاسيون. صبعك انا نوريها لكم. فوالا الا شفتوا كاينين هنا واحد الشعيرات، هاد الشعيرات اون سيليكون وهما اللي كتم بهم العمليه ديال التنظيف ديال اللسان ديال لو بيبي. الوغ هاد السيليكون هادي كديري فيها صبعك كوم سا، فوالا كديري فيها صبعك. هاد الشويته هادي ديال السيليكون كتبقاي تلعبي مع لو بيبي كوم سا. ابري اون فوا كيحل فمو ما تخافيش، بحال كديري له البيبغون فمو، غير ما تغرقيش بزاف. الا غرقتي بزاف راه غادي يرد لك. داكوغ؟ دونك كيحل وكنبداو ندير حركات دائريه على اللسين كوم سا ديال لو بيبي. علاش حركات دائريه؟ لان ملي كنديروا حركات دائريه هادوك الفطريات كيحيدوا لنا من اللسان ديال لو بيبي. سينو تقدروا انا بالحركات الدائريه دوبي توجور كانت هذيك لاكوش ولا ما كانتش كنظف ليهم اللسان ديالهم بهذه الطريقه. دونك هذه ستا كود كور حتى هي اللي تقدروا ما تردوش البال وتقدروا على وديتها تجي اون انفيكسيون وتديو لو بيبي ديالكم للطبيب ou l'antibiotique ou je sais pas quoi. Donc vous faites attention s'il vous plaît لهاد les petits trucs هادو. راه اي بلاصه عند لو بيبي كتنظف، اي بلاصه عند لو بيبي كيخصنا نردو لها البال. ميم لودينات اون في اتونسيون في داك المتاني ديال اللودينات توجور يتنقاو بدي كوطون تيج توجور. راه اي بلاصه كيما قلت لكم في لو بيبي يفو فيغ اتونسيون ليها. فوالا دونك هذه كانت هي لا بواط. بالنسبه للمشيطه الثانيه كما قلت لكم راها عند ايناس، انا في لو سكرين شوت غادي نخليها لكم وسط لا بواط غادي تلقاوها. المشيطه اللي عندها الشعيرات هذه كتحتاج الا كانت لو بيبي عندها القشره، داك القشره اللي كتكون في الجلده د الراس ديال لو بيبي هذه. علاش ديال افين زوينه؟ لانها ماشي كلهم بوانتو، كتلقاو وحدين فيهم دويورات. الا بانوا لكم هذوك الدويورات ما كيخليش انك تكرطي تجرحي لها الجلده ديال الراس ديالها. هذه في لا نيسانس كتكون داك القشره اللي عنده. انا بنياتي ما كانش عندهم، ميم سي في الاول الا ما كانش سي با لا بين باش تستعملي لهم هذه، استعملي لهم المشيطه الاخرى اللي كتكون طيبوا فيها الشعيرات، راه حتى هي كاينه في لابواط داتها لنا ايناس. فوالا دونك هذه هي لابواط. سي براتيك في الصفر. 2 ans وهي عندي من لا نيسانس ديال ايناس. دونك ما تلفات لي حتى شي حاجه. اي بورطون هاد لي بتي تروك اللي لداخل مهددين للتلفه مهددين للتلفه انهم كيتلفوا بزاف. راكم عارفين ميم دي بتي تروك ديالنا حنا كبار كيتلفوا لينا بزاف. دونك اون بواط كوم سا ما غاديش تندموا عليها. لا كاليتي ديالهم مزيونين. لو سيليكون باش مصوب كوا كو سوا ديك الجلده ديال السيليكون ولا موشاني كاليتي زويونه. فوالا دونك ما تندموش عليها. هذه ديال لا مارك كيما قلت لكم ادنت. با واش سي كلير بور فو با. فوالا كاينه في اوركسترا، كاينه في لي بارا، vous allez la trouver partout. دونك
هاد الموشاني هادي سيفو بلاي الا استعملتوها ماشي زعما ما كنهضرش على لا مارك بيلفيت، بالعكس انا ما خديتها الا وعجباني هاد لا مارك بيلفيت فريمون حتى هي زوينه، ماشي غير في هاد ماشي غير في الموشاني، نو بزاف لي زارتيكل عندها زوينين. دونك غير موشاني ديال هاد الطريقه هادي اللي فيها لو تويو خاص لا مامون تصف، سيل فو بلي سيل فو بلي سيل فو بلي فو فيت اتونسيون، راه عريقات ما تسبوا في شي حاجه توليو في الطبيب و جو سي با كوا. فوالا الوغ هنا غادي نوريكم واحد الفيطات. خليو عليكم الفيطات اللي كنوجدوهم ملي كنبغيو نولدو مطروزين بور بيبي، مكتوب فيها لو نون دو بيبي برانسيس فلانا برانس فلان. خليو عليكم هادوك بيان سور مع لي زالمتروز حتى هو، مع سورتو كو دابا الطرز ولا رائع جدا. وش نقول لكم هادو فيطات اور هادوك اللي كنوجدوهم قبل ما نولدو، كيكونوا معنا في لا كلينيك، كيكونوا عندنا في لا شامبر ديال البيبي ديالنا يلاه كنولدو كذا، فيها السميه ديالها وفي السميه ديالو. هذاك الشيء غادي نبارطاجيه معكم في فيديو اخر. الوغ هاد الفوطات هادو انا ديما وقتاش ما كنمشي لكازا لايكيا، ماشي كيتايا، ايكيا اللي في زناتة، وقتاش ما كنمشي كناخذهم ديما هادو غتلقاوهم ديما، انا ديما عندي هادو. علاش؟ الفوطه ديالهم زوينه، داك الفوطه اللي كتمسح داكا، و مزيان يكونوا عندنا. كيتحتاجوا الفيطات، هما كيبغيوش، وليتيليتي ديالهم كتكون في شي حويجات اللي ما خصهم لا مطروز ولا حتى شي حاجه. هذه باش مهمه كتكوني دي فوا خارجه ضروري تكوني لايحه شي وحده في الصاك. مهم ضروري كلات لك البنيته في الزنقه، كنتي في الطوموبيل وردات ليك، مهم هادو المواقف الحرجه. فوالا الفوطه ديالهم تيسو ديالها زوين، داك تيسو اللي كيمسح، ماشي داك الفوطه الخايبه اللي ما كتمسحش، ها هي مهبره وهذا ولكن ما كتمسحش، ما كتدبرش لي بيبي. دونك هادو دي باكي اللي ما غاليينش، ديما كنلقاهم ب 40 درهم في ايكيا، فيها عرفتي فيها بزاف، ما عمرني ما حسبت. فوالا فيها 12 فوطه و 10 30 سنتيم على 30 سنتيم. ما عمرني ما رديت البال شحال فيها من فوطه، بوغ موا فيها بزاف، ماشي غير بزاف وصافي، مي بزاف وزوينين، ما كيدبروش ما حتى شي حاجه. فوالا ما تندموش عليهم. باكي ب 40 درهم اولا 35 درهم في ايكيا. نقول لكم بلاصتهم بالضبط فين. شفتي منين كتساليو ملي كتساليو البروميير ايطاج الفوقي، كتبغيو تهبطوا لتحت، كتوصلوا لداك الجهه اللي فيها الناموسيات لي جو. الوغ باش غادي تدوري لي زيسكاليي ولا لاسانسور، كتلقاي واحد الشبيكه كبيره محطوطين فيها هادو عامره بهاد الفيطات. دونك كنصحكم بهم في ايكيا زناتة، ما تندموش عليهم حتى هما. وي اخوتي الوغ هنا غادي ندوزو واحد ليطاب وحده اخرى. هنا عندنا لو شوف بيبرون ديالنا. الوغ الاج ديال ملي كتسالي البنيته مع الحليب. الوغ انا نهضر على الاكسبيريونس ديالي، وكل واحد وكيفاش كيستعمل. انا نهضر على راسي كيفاش استعملت هاد لي تروك. الوغ بالنسبه لو شوف بيبرون انا جي اوتيليزي ديال دودي. الوغ هاد لو شوف بيبرون هذا زوين افيكاس،
كيسخن البيبرون مزيان. براتيك، ما كيسخنش غير الحليب، كيسخن حتى الا عندكم الا بغيتو تسخنوا دي سوب. فوالا. الوغ كاينين باش نشرح لكم اكثر. فوالا، كاين هنا عندنا هاد لو تروك هذا اللي كنعبروا به الماء. سينو ابري انا ما كنستعملوش دابا لان سي بون كتولي الماء عينك ميزانك، كتستعمليه قيمه. المهم ابري كتستعمل منين كتولفي ما كتبقايش تستعملي هذا، عينك ميزانك. حلو. شغل الحلوه وشغل الكوزينه وشغل الطياب، عينك ميزانك. فوالا. دونك هاد لارتيكل هذا كنستعملوه بالنسبه لا سوب، الا بغينا نسخنوا للبيبي لا سوب ولا شي حاجه. انا فرانشمون كينفعني ملي كنسافر، سورتو الا كنت في لوطيل ولا شي حاجه. ان تروك ديال الزاج اللي ما كيطرطقش بيان سور، كيكون سبيسيال بوغ هاد لي تروك هادو. كديري لا بواط تكون لا طاي ديالها، لا طاي ديال انا نورمالمون واخده قريعات ديال دودي، باسكو لو شوب بيبرون ملي كتشريه ما كيجيكش بهاد القريعات ديال الزاج. نو، كاينه قريعات الزاج، كاينه ديال البلاستيك، مي البلاستيك اللي يكون كما قالوا صحي، ماشي بلاستيك اللي يكون راكم عارفين. فوالا. كديري لا بواط ديالك هنا، كتجي في لا طاي سور ميزور، كتحطيها و كديري الماء ديالك بيان سور لتحت، كتعبريه سوا بهاد لو تروك. ابري كيما قلت لك كتولي عينك ميزانك. كديري الماء ديالك، كتكليكي على هاد لو تروك. لو سيستيم اللي زويون في هاد لو شوب بيبرون ديال دودي هو انه مني كينشف الماء او ما تحتاجيش تبقاي واقفه حداه الطفيه. هاد منين كينشف الماء اللي درتي اوتوماتيكمون لو بوطون كيطلع. دونك فيه ان سيستيم اوتوماتيك، ما كتحتاجيش انك تشعليه وتطفيه راسك. تقدري ديري البيبرون ديالك ديال البيبي يسخن وتمشي تقدر شغلك حتى ترجعي عليها تهزيها، كتلقايها سخينه وكتلقايه طافي. وسورتو بوغ لا سيكوريتي ديال الليل، جو بارل هنا على الليل. راكم عارفين الليل، النعاس، الدوخه ديال النعاس بالنسبه لماما تقدري تنسايه شاعل الا كان ما كانش فيه هذا لو سيستيم اوتوماتيك، راه سي فريمون غراف. دونك انا بوغ موا مستعمله دودي اسي، كاينين بزاف ديال لي مارك. دونك انا مستعمله دودي، كنهضر على دودي وكنهضر على ليكسبيريونس ديالي. داكوغ. هادي كونسيرنون الماكله سوب، شي حاجه خفيفه كوم سا. هادي كتحلي البيبرون ديالك، هادي كتستعمل بالنسبه لي بيبرون. كتحلي البيبرون ديالك، داكوغ، كتحطيها وعاد كتعاودي تسدي البيبرون ديالك وكتحطيها. الوغ ليوتيليتي ديال هاد لو ديسك هذا هي ان ما كتخليش البيبرون يجي لتحت على الماء، شوز اللي ملي كيسخن لو شوف بيبرون ديك الماء كيبدا يطير. فوايي. دونك هذا كتخلي لو بيبرون مهزوزه على داك ليسباس اللي فيه الماء لتحت، كيسخن كيطفى راسو ولو بيبرون ديالك هي واجده. بالنسبه لو دوغري ديال السخونيه، واش بغيتها سخونه بزاف واش بغيتيها غير شويه، سا ديبون ديال لا كونتيتي د الماء اللي غديري. الا درتي كونتيتي بغيتي تسخنيها مزيان وغادي تخرجي وبغيتي البيبرون تبقى سخونه، غادي تعمري الماء بزايد شويه على لا كوتيديان. كنتي بغيتي تسخنيها السخونيه اللي غتعطي البيبرون ديك الساعات اون فوا تسخن غتعطيها للبيبي ديالك، هنا كديري جوست لو دوغري ديال الماء اللي غادي يخلي لك لو دوغري السخونيه اكسبتابل بور لو بيبي، ما يحرقوش فمو. فوالا. دونك هذا اون سو كي كونسيرن لو شوف بيبرون ديال دودي. فوالا. غادي نخلي لكم سكرين شوت ديالو حتى هو في الاخر ديال الفيديو. سي فريمون انتريسون حتى هو، والله الا سي فريمون انتريسون. في السفر، في الدار، في كل شيء سي انتريسون. ومنين ندير لكم لو تور ديال لا شامبر ديال ميفي، جو في فو مونطري ان بتي كوان اللي حاطه فيه لو شوف بيبرون، لي بيبرون، باش الا فاقت شي وحده في الليل وبغات ترضع ما كنحتاجش انني نمشي لا كويزين ولا شي حاجه. نو، حتى في الحطه ديال هاد لي زارتيكل في البيت
ما فيهمش ان دونجي الا كانوا الوليدات فايقين. فو فوايي ما فيهمش ان دونجي ليهم. باغ اكزومبل بنتي الصغيره نسري مازال ما كتحرك بزاف وتقيس باغ كونطخ ايناس نو سي لاج ديال لا ديكوفيرت، كتبغي تكتشف، كتبغي تقيس الحاجه، كتبغي ميم سي ما كاينش ان دونجي للوليدات الصغار في هاد لي زارتيكل. ما غاديش نحرق الفكره، خليها حتى الفيديو الجاي ان شاء الله pour vous montrer quelques astuces quelques trucs اللي تقدروا تحطوهم في البيت ديال البيبي بواحد الطريقه امنه وكيسهلوا عليكم حتى الاستعمال ديالكم ليهم. فوالا دونك l'article suivant سالينا مع لي برودوي غندوزو دابا غير لي زارتيكل. فوالا دونك l'article suivant هو le tirelet électrique. مولاي tirelet électrique. فوالا الوغ هذا حتى هو البنات بالنسبه للبنات اللي كيرضعوا رضاعه طبيعيه تبارك الله عليكم، برافو عليكم، الله يرزقكم الصبر وعندكم فيها الاجر وكل شيء. الوغ انا رضعت رضاعه طبيعيه بيان سور، ضروري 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 في الاول ترضعي رضاعه طبيعيه، ولو حبذا تكملي ليهم كما مذكور في القران الكريم ديالنا حولين كاملين، عامين ديالها اولا ديالو ديال الرضاعه طبيعيه. كاين ظروف اللي ما تسمح لكش انك تكملي دي فوا الشوز اللي طرا معايا انا العمل ديالي شويه ديال الاهمال في التغذيه، ماشي الاهمال في التغذيه ديالي نو الحليب ديال لي بيبي، الحليب ديال الرضاعه الطبيعيه خصو ماكله معينه داكوغ. دونك نظرا للعمل ديالي ولو ديبلاسمون ديالي ما كانش كيسمح لي انني نواظب على داك لو ريجيم ديال الرضاعه الطبيعيه. دونك داكشي علاش قلت لكم اهمال ديال التغذيه الخاصه بالرضاعه الطبيعيه. فاش كنت في كونجي دو ماترنيتي كانوا الفشيوشات ماما الله يخليها ليا كانت كتوجد ليا كاع داكشي اللي يخلي الحليب يكون متوفر عندي مزيان ويخلي لو بيبي انه يشبع مزيان. ابري العمل ايتو كان شويه اهمال من عندي، ملي مشات ماما صافي ولا اهمال من عندي انا. مسكينه كانت توجد لي البلبوله ديال الزرع بزريعه الكتان، البيض مسلوق بلدي، دي فوا كدير ليا فيها حتى الحلبه. كان فطور شنقول لكم تشهيتو دابا كان فطور غادي نقول لكم واحد الفطور هائل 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 صحي بزاف. مي كما قلت لكم الظروف ديال العمل ديالي ما كانش كتسمح لي انني نواظب على هذاك لو ريجيم. اللي قدرات انها تواظب تبارك الله نقول ليها شابو برافو. الوغ انا هاد لو تيغلي الكتريك ميم سي ديك لا بيريود الصغيره اللي رضعت فيها نفعني بزاف، نفعني بزاف فريمون. ميم سي بديت الخدمه ايتو كنت كنتيغي لو لي وكنخليه، والسيده اللي معايا في الدار كانت كتكلف انها في اي وقيته كتعطيه داك لو لي. مي ابري كما قلت لكم ما واظبتش على الريجيم ديال التغذيه الخاصه بالمراه اللي كترضع، الحليب نقص ليا. دونك واخا بقيت نجر لو لي كنتيغي لو لي مالوغوزمون ما كيبقى لهاش مسكينه ما تهداكي في لا جورني كامله. الشوز اللي خلاتني انني ندوز لها الحليب الصناعي ديال لا فارماسي. انا بيرسونيلمون بور لو مومون مازال كنرضعها حليب ديال لا فارماسي. فوالا الوغ هنا عندنا لو تيغلي الكتريك ديال لا مارك بوري. جو بونس كو سي كلير. الوغ هذا كنت خديتو حتى هو من اوركسترا، كاينين يونا اسي، كاين ديال افنت، كاينين بزاف بزاف بزاف. انا خديت بوري صدق لي زوين رائع، غادي نوريه لكم بارطاجيه معكم. كتلقاوه في ان ساك. فوالا انا هادشي
باش عجبني، حتى بالنسبه لي ماما سافرت ببنتي، كنت مازال كنرضعها رضاعه طبيعيه. اوكي، الوغ سافرت ببنتي اي ميم سي جاتني الحركه سهله، هي ماشي سهله ولكن بهاد لي تروك هادو مهم براتيك. لو تيرلي الكتريك ها هو، هادي كل حاجه مجموعه في بلاصتها، كتهزيها كما هي وتحطيها في الفواتور ديالك. فوي ما كتحتاجيش عاد فين هو لو تيرلي الكتريك، فين هما القراعي ديالو، اراني فين نديرهم، اراني فين هذاك. فوي حتى كوتي ستيريليزاسيون كيبقاو ستيريليزي باردون. الوغ هنا الايام رجعت بيا الايام. فوالا كيما قلت لكم منظم بزاف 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 بزاف. فوالا فوايي كتلقاو فيه واحد التقسيمات زويونين مقسم. فوالا كتلقاو هاد لابارتي هادي فيها الرضاعه، فيها داك الغطايات. هنا هاد لابارتي كتلقاي كتلقاي لو تيغلي ديالك، هنا كتلقاي داك لو تويو داك القريعه، هنا كتلقاي تو سكي كونسيرن لو تيغلي مانويل. فوالا جو بونس سي كلير. ملي كتساليه كتسديه اي فوالا ويلا نسافروا. فوالا دونك سي براتيك. انا بعدا كنبارطاجي معكم لي تروك اللي يجيكم ساهلين في التحركات ديالكم، ساهلين حتى ساهلين ماشي غير في لابليكاسيون ديالهم وفي الاستعمالات ديالهم، وساهلين في نو ساهلين حتى في التحركات بهم. انا بوغ موا بالنسبه لافام اللي مازال كترضع، فوالا ان ساك النهار اللي غادي تكون خارجه مسافره جو سي با كو خارجه، راه بيان سور غادي تيغي في الدار لان غادي تخرج وترجع لدارها. مسافره فوالا عندك لا مامون ديالنا، عندك فريمون الحل اللي غادي يسهل عليك كلشي. و فريمون حاولوا انكم تكملوا الرضاعه الطبيعيه ديالكم، حاولوا انكم تواظبوا على الريجيم ديال التغذيه. راه ما سهلاش ولكن عندكم فيها الاجر عند الله عظيم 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 عظيم. ووليداتكم كتربيو لهم صحيحه تكون مزيونه، كل ما لقيتو ترضعوهم لو ماكسيموم بوسيبل رضعوهم. فوالا ندوزو لارتيكل سويفون. نعم سيادنا غادي نهضروا على لو بورت بيبي. الوغ لو بورت بيبي انا استعملت ديال لا مارك مون بيبي. علاش استعملت ديال لا مارك مون بيبي؟ الوغ لا مارك مون بيبي بالنسبه اول حاجه لو كونفور ديال لو بيبي، بعيد على الزواق على كلشي، لو كونفور ديال لو بيبي هو اهم حاجه. الوغ بالنسبه انا جابده هنايا. الوغ بالنسبه لو بورت بيبي اول حاجه هذا ديال مون بيبي عندك كيمشي لو ماكسيموم 14 كيلو. انا دابا بنتي عندها 1 an ياك، لو بوا ديالها لي زونفيرون ديال 11 كيلو، اي مازال عندي اون بوسيبيليتي انني نهزها بلو بورت بيبي. فوايي مي منين لي بيبي كيبداو يتقالوا يكدا ما بيرسونيلمون ما بقيتش كنستعملو بزاف. ممكن لي بابا حتى هما كيهزوه، دونك لي بابا كيكونوا شويه عندهم مازال عندهم الجهد علينا حنايا بالنسبه للكوتي ديال الظهر. اول حاجه لو بوا ديال لو بيبي ديالك كيمشي لك على لو كور ديالك كامل، ماشي غير على كتافك. الشوز اللي لقيتها في هذا لو بورت بيبي ديال مون بيبي. اوكي الوغ غادي نخليه لكم هكا اللي بغا يدير سكرين شوت. اوسي لي بوزيسيون ممكن انك ديري لو بيبي ديالك وجهو عندك، يا مات البرد كاين هنا بحال شي شابو كيجي فوق الراس البيبي هكا. فوايي دونك لو بيبي كيجي هنا وكيجي مغطيه هذا من الفوق.
من الشمس من البرد يا مات البرد اون سي جامي داكوغ. دونك كاينه هاد لا بوزيسيون هادي اللي لو بيبي عاطي بظهرو لهنا وعاطي بوجهو لعند لا مامون ديالو داكوغ. وكاينه لا دوزيام بوزيسيون اللي كتشوفوها في لا بواط يا مات جو سي با يكون جوج زويون ما يكونش البرد. بيان سور من يكون البرد دوري لو بيبي عندك سون ديسكوسيون. منين يكون جوج زويون كتقلبي هاد لا بارتي هادي اللي نورمالمون يا مات البرد اولا الشمس كتحضي لك لو بيبي كتقلبيها على برا داكوغ. وكتقلبي وجهو كتعطيه لبرا وظهرو كتعطيه لعندك. والرجيلات خلاص بيان سور كيجيو خارجين من هنا في لي دو كا فوالا. الوغ من اللور غادي نوريه لكم. الوغ من اللور كيجيو الكتيفات حتى في الطريقه ديال تلبسيه تقدي تلبسيه بوحدك فهمتيني. الا ما كانش معاك شي واحد في الدار تقدي تلبسيه بوحدك فاسيلمون. الوغ هنا كديري هادو على الكتيفات وكتسدي السنسله راه تقدي تسديها قبل ما تلبسيه. هادشي باش نقول لك تقدي تلبسيه بوحدو. الوغ الا كنتي بوحدك ما كاينش اللي هذا تسدي السنسله ديالك ولبسيه بحال كتلبسي تريكو بحال غتلبسي شي تريكو. كان معاك شي حد في الدار في داك الوقيته اللي انت خارجه ديريه في كتيفاتك اي سي بون. واللي معاك في الدار غادي يسدو لك. كتبقى هادو من القدام كتبرونشيهم هنا باردون فوالا. اي اوسي هادو كيتبرونشاو هنا اي سي بون. دونك غادي نسد لكم السلسله باش تجيكم باينه اللبسه ديالو كيفاش كتجي فوالا. دونك كيجي من الظهر على هذا الشكل مسدود. السده ديال السلسله با فورسيمون طلعيها حتى الفوق تو ديبون ديال لو بوا دو لو بيبي ولو بوا ديالك حتى انتي فهمتيني. كاين اللي كتكون صحيحه شي شويه لا مامون كتكون صحيحه شويه عندها الكتاف. دونك السلسله على حسابك انتي ما حتى لو بيبي ما مهم. على ود السلسله هذه كتجي على ظهرك. دونك شوفي انتي على حساب السده على حساب لاطاي ديالك نتيا. هذه بالنسبه للو بيبي من الجناب كي كتجي قاطعه فوالا. دونك كيجي بحال لابسه شي بول. حاجه واحده اخرى اللي هي هنا الا بغيت ندير له هاك ما غيديرش. الا بغيت نطويه على جوج ما غاديش يبغي. علاش؟ كاينه هنا واحد لا بلاك ميديكال اللي ما كتخليش الظهر ديال البيبي مقوس. يعني ملي كديريه في لو بورت بيبي ما كيبقاش الظهر ديال الترابي ديالك اولا كتحسي بالترابي ديالك بلو بيبي ما كتحسيش به متني على جوج. كيكون في واحد لا بوزيسيون اللي مطلوق واللي هو مرتاح واللي ما كتعييهش يقدر ينعس ويفيق سون اوكان بروبليم. دونك كاين بزاف ديال لي كولور. كاين في لو روج كاين في البلو كاين في الغري كاين في لورانج كاين في الغري كاين في الغري في جوج ديال لي دوغري اي فوالا. انا كنفضل البلو اون كولور كي باس بارتو. شنو ما لبست كيجي معاه اوسي ما كتوسخش دغيا كيبانش فيها الوسخ. وحتى الثوب ديالو الثوب اللي ساهل الا توسخ لكم انكم تمسحوه ساهل. ماشي داك الثوب داير واحد الثوب بعدا من الداخل كاين ديك لا بلاك ميديكال وكتلقاه اوسي مبطن بحال بونج بحال المهم واحد لا تيكستور زوينه. والثوب ديالو بحال امبيرميابل ماشي امبيرميابل ولكن واحد الثوب زوين اللي ساهل في لو نيطواياج ديالو فوالا. دونك هذا en ce qui concerne le porte-bébé. Le porte-bébé aussi كنت خديته من اوركسترا فوالا. ترا الوغ هاد الكوسان هذا كنصحكم بها لي مامون بزاف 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 بزاف. علاش؟ هاد الكوسان هذا سي انتريسون. راه في الفيديو اللي غنخلي لكم في صندوق الوصف
هضرت لكم عليها بزاف وانسيستيت عليها وقلت لكم راه غادي نوريها لكم وحان الوقت باش نوريها لكم. الوغ هاد لو كوسان هذا كتحتاجوه من لو بروميير موا ملي كيتزاد لو بيبي، مازال ما كملش كاع شهر وانتوما غاديين باش تخليو وليداتكم يتعلموا لكم عادات مزيانين. شي حويجات حاولوا انكم ما تقولوش راه ما عندنا ما نديرو بهم ما غنحتاجوهمش. الوغ باش ما نطولش عليكم، لوتيليتي ديال هاد لارتيكل هذا هي ان كوسان اللي كيساهم ان لو بيبي ما يتعلملكش اليدين. راكم عارفين لو بيبي ملي كيتزاد كيكون فواحد الجو في الكريشه ديال لا ماما، ملي كيخرج كيتادابطا على واحد الجو جديد، الجو الخارجي. هذاك الجو خاصك انتي تعلميه الحويجات اللي اون فوا يشدهم لك صافي. الا ولفتيه اليدين راه غادي يبقى مولف لك اليدين. الا قلبتي على دي زاستوس اللي غيخليو ان لو بيبي ما يولفلكش اليدين، اوتوماتيكمون انت غترتاحي في التربيه ديال لو بيبي ديالك، وحتى هو غادي يكون تري زاليز. الوغ بالنسبه لو بيبي ملي يكون في لو لي ديالو، راه في لو لي ديالو اول حاجه نعلمو نولفو لو بيبي ديالنا انه يولف بلاصتو في الليل، ينعس في بلايصتو في لو لي ديالو. سينو ما نولفش لو بيبي ديالي انه ينعس غير في السكات غير في الظلام غير نو، نولف لو بيبي ديالي انه ينعس في الضو في الهضره، واخا تكون الهضره حداه، باسكو ماشي ديما غادي تكوني في دارك، ماشي ديما غادي تكوني في الاجواء اللي باغا تولفيه في دارك. افغي دير في داري غادي نولفو انه ينعس بلاصتو، داكوغ. برا الدار غادي نولفو كواك سو سوا المحيط اللي داير به ولا الاجواء اللي دايرين به، ماشي بالضروره انا باش ينعس لي الولد خصني السكات الا كنت خارجه به. كومون جو في فار فويي. الوغ نرجعوا لهاد لو كوسان هذا. هاد لو كوسان هذا منين يكون البيبي في بلاصتو راه في بلاصتو، منين نبغي نرضعو او ليو سوبوزون هذا هو لو بيبي او ليو ما غادي نهز لو بيبي ونرضعو كواك سو سوا لو بيبرون ولا لو سان، داكوغ، نهزو في يدي كوم سا، ديك القبطه ديال اليد ديالك هكا والحطه ديال لو كور ديالو على يديك من التحت، والريحه ديالك سورتو كو راكم عارفين لي بيبي كيعرفوا لي بارون ديالهم لا مامون سورتو لا مامون ديالو كيعرفوها بالريحه. دونك واخا سوبوزون كو الهزه ما غاديش يولف ان مولف واحد الهزه، خصو ما تهزيها له حتى يسكت. نحيدو هاد لا بروبوزيسيون ونخليو لا بروبوزيسيون ديال الرويحه ديال لا مامون ديالو. اون فوا ديما كيشم الريحه ديال لا مامون ديالو كيحس براسو بانه قريب ليها تري اتاشي ليها. اون فوا غادي تحطيه في لو لي ديالو ولا الريلاكس ولا البيرسو ولا لو كودودو كواك سو سوا غادي يبكيلك. ماشي بالضروره تكون ضراتو شي حاجه، تقدر انك تبدلي لاكوش تلقاي ما فيها والو، تقدري فيه الجوع وكلتيه ما كيبكي كوم سا ابار لي كوليك ديال الكريشه دي غاز اي تو، فهمتوني. دونك الرويحه ديال لا مامون ديالو كيبقى يحس بها ديما راه قريب ليها ديما راه هذا. دونك لا سوليوشن هي هاد لو كوسان هذا، هاد لو كوسان هذا اللي غادي نحملو لكم. انا نفعني بزاف مع بنياتي. البوزيسيون ايديال ديال هاد لو كوسان هذا هو كتشديه لا بوزيسيون اللي غتعاونك حتى انتي على الرضاعه. بالنسبه للرضاعه الطبيعيه لو كوسان كنحاولوا نقربوه من لو سان شويه، داكوغ. اي فوالا كيكون لو بيبي كتقبطي له لا بوزيسيون اللي هو مرتاح فيها واللي ما معذبهش واللي اون ميم طون راه محطوط عليها. اون فوا يسالي الرضاعه ما نخليش محطوط عندي تعجبني الحطه ما عيات لي يدي ما حتى شي حاجه نستحلها ونخليه، نو. اون فوا يسالي لاليتمون ديالو كنهزو وكنحطو في بليصتو، فوالا. يعني ما كنخدمش ديك لا بوزيسيون ديال اليدين، اما هزاه هكا وحطاه على كتافي، اما هزاه كوم سا انكليني شويه، دائما محطوط على شي حاجه اللي هي هاد لو كوسان هذا، فوي. انسويت كان لو بيبي غادي ترضعيه رضاعه بلو بيبرون، با فورسيمون انك
هذه لا بوزيسيون ديال الرضاعه طبيعيه. الرضاعه اللي غير طبيعيه بالبيبرون كتحطي لو كوسان ديالك، جو ميكسكوز. الوغ كتحطي، نحيدو هاد لي بيبرون عاد جاي وقتهم. فوالا. الوغ كتحطي لو كوسان ديالك كوم سا، ما يولفش كومبليتمون. الرضاعه طبيعيه، تو سونسي انك تكوني مقربه ليك، دونك غادي يشم ريحتك او موان انتي سا تو فاسيليت لا تاش بيدك، ما كتعياش. بالنسبه للرضاعه طبيعيه. بالنسبه للرضاعه الغير طبيعيه كنحطوا لو بيبي هنا الوسط، كيجي راسو هنا، دونك كنجمعوا له الجناب على قياس ديال لا طاي ديالو، كان صحيح كنحلوه، كان هذا كنجمعوه. المهم لو بيبي كيجي لداخل بحال هادو يديدات، اون سوبوز كو هادو يديدات هما اللي قابطين لو بيبي. كنشوفوا له لا بوزيسيون اللي غيكون مرتاح فيها، اي انسويت راه حدانا كوا كو سوا في لو ليف جو سي با كوا، كنديروا له لو بيبرون ديالو كوم سا وكنرضعوه. اي فوالا. هذا هو لو رول ديال هاد لو كوسان. هاد لو رول ديال هاد لو كوسان في لا بيريود ديال الرضاعه. ابخي غادي نحتاجوه با فورسيمون غير في الرضاعه، ملي لو بيبي لاله ايناس، لو بيبي ملي كيبغي يتعلم الجلاس، ملي باسكو في الاول راكم عارفين لي بيبي ما كنجلسوهمش على حسب العمود الفقري ديالهم، كيكون مازال شويه راكم عارفين، دونك كنخليوه ابلا شي شويه انكليني، مي الجلاس نو ما نجلسوش. الوغ بالنسبه لهاد لو كوسان ملي كيولي يتعلم شويه يجلس يتكا، فهمتي، يجلس، كنحطو هاد كوم ان سيركل كوم سا، وكيجي لو بيبي. هذا هو لو بيبي. هاد لي تروك هادو حامينو ما يطيحش من الجناب. بالنسبه لي بيبرون انا استعملت لي بيبرون ديال افنت. الوغ انا خديت لو باك اللي فيه جوج رضاضع كبار، وي مامي، وجوج رضاضع صغار، ولا بروس باش كنغسلو لي بيبرون ديالنا. كتلقاو هاد لو باك هذا ديسپونيبل في لي بارا بارتو، كتلقاوه في اوركسترا اوسي. انا كنت خديته من اوركسترا ب 500 ولا 600 درهم هكاك. الوغ ما كانش اون برومو. اي بيان سور يا اون بوسيبيليتي، نو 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 مامي، نو مامي، اي بيان سور يا اون بوسيبيليتي. تيان. اي بيان سور يا اون بوسيبيليتي، لما بغيتوش تاخدو لو باك كامل تاخدو بيبرون وحده ولا جوج اللي بغيتو. كاين بيان سور لا بيس، ممكن انكم تاخدو لا بيس. جو فوز اي مونطري لا بروس عطيناها لإيناس. الوغ كيما قلت لكم انا خديت لي بيبرون ديال افنت رضاعه طبيعيه، سيتادير بالنسبه لا ديفيرونس بين رضاعه عاديه ورضاعه طبيعيه هو هاد الجليده اللي كتكون داخل في لي بيبرون كتكون مجيعبه. جو سي با واش سا سو فوا. باغ كونطخ الرضاعه العاديه كتلقاو هذيك هاد الجليده هادي كتلقاوها ليس، ما كتلقاوهاش في هذاك، ما كتلقاوهاش مجيعبه. فوالا دونك هادو اون سو كي كونسيرن لو بيبرون. في فيديوهات جايه غادي نوريكم كيفاش كنوجد ساك ديال لي زونفون ديالي باش كنكون خارجه، بعض الافكار. دي فوا كتجيك شي خريجه على غفله اللي غتقيل لا جورني كامله في الزنقه، ديك لا بريسيون، ديك الزربه اللي خاصك تخرجي دغيا وهذا، وكتقدري تنساي شي حاجه. دونك غادي نقول لكم فكره اللي كندير انا بيرسونيلمون في فيديوهات جايه. ما غاست لا كوش. الوغ لا كوش كنستعمل هاد لا مارك، نورمالمون استعملت بزاف ديال لي مارك. استعملت مولفيكس كيلوت، استعملت دودوت، استعملت نسيت واحد لا مارك حتى هي زوينه ديال لاسباني. فينالمون لقيت راحتي على هاد لي كوش ديال سميتهم ايفي بابي اللي سي اون مارك تورك، غادي تلقاوها في بيم، elle est disponible partout. Alors les filles,
هذا كما كتشوفوا سي لو بيرسو ديال ما بسيت في نسرين داكوغ. الوغ هذا كنت خديته من اوركسترا اللي في الرباط اللي في اكدا. كاينه لا كاليتي، كاين وكاين لو بري زويون سورتو الا كنتو ابوني. مازال لما كنتوش ابوني معاهم غيجيوكم شويه لي بري طالعين، مي الا ابونيتو معاهم ودرتو لا كارت كلوب راه فريمون غادي تلقاو دي بري زويونين. مي فريمون سي امبيكابل، كيهني كيرتحك سورتو في داك لي بروميير موا ديال لو بيبي كيكون مازال مولف داك، مازال مولف الكريشه، مازال مولف السكات، مازال مولف الظلام. دونك من كيخرج الجو الخارجي كيخصك توفر له شي حويجات اللي يكون كيرتاح فيهم، اللي يولفهم فويي. دونك بحال مثلا هذا لو بيرسو هذا فيه لو كونفور. انا هنا غادي تشوفوا كاينه المخده مي راني ما كنديرهاش لو بيبي. ايناس نسرين بجوجهم كنعسهم ابلا، ما كندير لهمش المخده. باغ لا سويت غادي نهضر لكم على المخده وعلى دي تروك اللي خصنا نيفيتيوهم لي بيبي ديالنا. الوغ كما كتشوفوا لو بيرسو هنا، لو بيرسو هنايا راه كيجيب لو ماتلا ديالو من الداخل، ما كتحتاجش عاد تمشي تشري له الماتلا ديالو. بالماتلا ديالو كاين اون بوسيبيليتي ديال انك تحطو فيكس ما يبالونسيش بلو بيبي، وكاينه بوسيبيليتي ديال انكم ديروه كيبالونسي. هي داك لي دو تروك الا شفتوهم كيكونوا خارجين من الرجيلات هادي وهادي، الا جمعتيوهم غادي يبقى لو بيبي كيبالونسي. vous voyez donc au lieu ما لا مامون تبقى هازه لو بيبي وتبقى كيما كنقولوا كتسراري به باش ينعس ليها، تقدر تحطو في لو بيرسو ديالو وتخليه كيبالونسي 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 مسكين حتى كينعس. فوالا دونك هنا غادي نجمع لكم هنا راه الي فيكس. جو ميكسكوز باسكو هزا التليفون بيدي ماشي بالرينغ لايت. دونك كون فو فوايي هانتي هانتوما هنا ما كيتحركش ما كيبالونسيش. جو في فو مونطري ملي غادي نجمع له داك الرجيلات كيف لو بالونسمون كيفاش غادي يولي بالونسي. اي فوالا دابا غتكونوا فهمتوني منين جمعت الرجيلات. سالي كونستاتي لا ديفيرونس على الرجيلات اللي كنهضر عليهم. دونك اون فوا لو بيبي كيكون كي هذا ديري له كوم سا اي اوتوماتيكمون راسو الا كان كيتحرك راه غادي يبالونسي به. الا بوجا غير شويه راه كيبقى يبالونسي به. جو مكسكوز نحيد هاد لو جو de calcul mental. Voilà. Vous voyez? Voilà. Alors, هنا طرقنا le premier point. Alors, le deuxième point, اللي كيهني la maman في les premiers mois ديال le bébé à chaque fois كيبغي يرضع، à chaque fois surtout que كيرضعوا غير شويه وكينعسوا، يعني ما كيرضعوش ديك لا كونتيتي اللي غادي تشبعهم. Vous voyez? Donc صافي كيرضعوا شويه وينعسوا عاد ضربهم فيقه. سورتو الا كانت لا مامون كترضع رضاعه طبيعيه كتعطيه لو سان. دونك هنا كاينه واحد الحاجه اللي فريمون انا عاوناتني بزاف في بناتي، اللي هي عند هاد لابارتي هادي الا بانوا لكم شي سنيسلات كتحل. فوالا اي اوسي من هاد ليكستريميتي حتى هي كتحل. فوايي كتحصروا على واحد لي دو بوطون هنا وكتحل هاد الجهه حتى لهاد لابارتي هادي. ما كتهبطش كومبليتمون باش كتبقى مغارديه لو بيبي ما يتقلب ما حتى شي حاجه، سينو راه ما غاديش يتقلب لانه كيجي لاصق مع لو لي. هاد لابارتي هادي اللي غادي تقلبيها كاينين من التحت ديال لو بيرسو دي سانتور واحد لي تروك اللي كتدخليهم تحت الناموسيه الكبيره. فوايي وكيولي لو بيبي الا بكى كتحسي به بحال راه ناعس معاك في لولي، يعني سي با لا بين ميم باش تقعدي هكا وتطلعي عليه نو. فهمتيني؟ كتكحزي حداك لو بيبي. انا كان عندي ديما كان عندي واحد الخوف في الاول ديال سورتو ايامات البرد، كنت كنخاف من لو كوفغولي ديالي اللي كنتغطى به يمشي يجي ليا لجهتها ويخنقها لي. Sinon, par la suite, ça fait, je me suis habituée, ça m'a facilité la tâche مع بنتي.
سي بون وليت كنهبطوا لها فريمون، وكنرضع بنتي كيف ما بغيت فاسيلمون، ما كنحتاج لا نهزها من بليصتها، ما كنحتاج انا نوض عاد يضربني البرد عاد نو. سورتو يامات البرد لي مامون لي فيتور مامون، راه هاد لي تروك هادو يامات البرد فريمون سا فو فاسيليت لا تاش، لي تاش كاملين مع وليداتكم ما تعكزوش على هاد لي تروك هادو. اي اوركسترا كونسيرنون اوركسترا راه تقدروا ما ديبلاصاوش، ولا المدينه اللي تكونوا فيها تكون اوركسترا صغيره، سينون ندخلوا لو سيت ديالهم، راه فو بوفي تروفي كاع هاد لي زارتيكل اون لين في لو سيت داكوغ، و تقدروا تكومونديو وديروا لا ليفريزون ا دوميسيل يجي لكم حتى للدار. اي فوالا انا هبطت لكم هاد لا بارتي هادي داكوغ. سينون هاد لا بارتي هادي اللي كتشوفوا كتجي هابطه وما كتبقاش، ما كيبقاش الفرق بين الماتلا ديالك لو لي الكبير بارونتال مع هاد لو لي، خصكم ضروري تربطوا واحد لي سانتور كاينين تحت البيرسو، تربطوهم تخشيوهم تحت الناموسيه كيجيو مربوطين مزيان، ما تخافوش. الشوز اللي كتخلي لو لي بيان اتاشي مع لو بيرسو، يعني ما كتكونش داك الخويه بين لو بيرسو والناموسيه ديالك. اي فوالا هذا كونسيرنون لو بيرسو. هاد لو بيرسو هذا كتقدر لو بيبي ديالكم ينعس فيه حتى يدير عام داكوغ. و ابري كيوليو لي بيبي من بعد عام كيوليو لي بيبي كيبوجي وكيتحركوا بزاف كي هذا، دونك ديك الساعات كتقلبوهم كديروا لهم دي بوكس اولا كتصوبوا لهم دي لي، كتشريو لهم دي لي، راه موجودين بارتو. دونك انا جوسكا ماتنون نسرين مازال بنتي كتنعس هذا اليز كتحرك فيه كي بغات. دونك نورمالمون بنتي نسرين maintenant دابا لو موا 9 دونك maintenant راه عندها عام وكتنعس ليا فيه ترانكيل، elle bouge comme elle veut calmement. سينون غتشوفوه دابا ما حطاهش معايا في ما شامبر كوشي باسكو سي بون ما بقاتش كتفيق لي في الليل بزاف، حتى الا فاقت في الليل سي بون كتكون بلاصتها كنسمعها كنجي كنصوب لها لو بيبرون ديالها. الحويجات اللي وريتهم لكم في لو ديبي ديال الفيديو. دونك سي بون هي اختها عندها 2 ans، هي عندها نسرين عندها 1 an، دونك درتهم في لا شامبر ديالهم اي سي بون دايره لهم لي تروك ديالهم اي تو. دونك فوالا ما غاديش ندير كلشي في هذا الفيديو، ان شاء الله في الفيديو الجايه جو فو مونطري لا شامبر دو مي في كيفاش دايراها لهم، شنو حاطه لهم فيها، شنو لي تروك اللي انتريسانت surtout pour ma fille اللي عندها 2 ans. à partir de 2 ans c'est bon les enfants كيوليو يعرفوا كيوليو يبغيو يكتشفوا. الدماغ ديال وليداتنا كيكون ديك الساعات مازال خاوي، دونك نعرفوا كيفاش نديروا نعمروه ليهم. شكرا على التشجيعات ديالكم على المتابعه ديالكم، كنتمنى انني نكون فدتكم بهاد لا فيديو هادي. ان شاء الله مازال فيديوهات اخرى جايين اللي غادي نبارطاجي معكم فيهم بزاف ديال الحويجات بزاف ديال لي زاستوس اللي غادي ينفعوكم مع لي زونفون ديالكم. كنقول لكم كنبغيكم بزاف والهلا يخطيكم عليا، وكنتمنى تخليو ليا لي كيسيون ديالكم و بيان سور سون دوت غادي نجاوبكم عليهم ان شاء الله. او